بنجيب 2 كيلو باذنجان، بنقيم التاج تبع الباذنجان وبنقطع الباذنجان اللي عندنا لشرحات. وبعد ما قطعنا الباذنجان بهذا السمك تقريبا بننقلهم على طشت كبير، وبنرش على الباذنجان رشه كبيره من الملح بهذا الشكل، وبنفركه بالملح كتير منيح. بنجيب قطعه قماش نظيفه وبنسمي بالله بنفردها بهذا الشكل، وبنبدا نحط عليها الباذنجان وبنغطيهم بقطعه قماش ثانيه، مو مشان شيء مشان صحتهم. وظيفه الملح هون انه بيطالع كل السوائل من جوات الباذنجان، مشان وقت نقليه يطلع عنا باذنجان ظريف ومو غابي بزيت. وحطينا القمايش عليهم عشان يشفطوا هي السوائل الزايده. بنجيب مقلايتنا من عند اديسون سيف جالوري، بنحط زيت وبنكتر. هذا الجهاز متعدد الوظائف وبتوصل ل 18 وظيفه. طبعا انا هلا رح احطه على الديب فراي وشغل. الباذنجان صار عنا جاهز والزيت عنا حامي، هلا بنسمي بالله وبنبلش نقليهم. وهيك الباذنجانات صاروا معنا جاهزين، بس ياخذوا هذا اللون الجميل بنحطهم على ورق مطبخ عشان يتنشفوا. وهيك بيكون علينا كل الباذنجان اللي عندنا. وبالمناسبه المقلايه ام ال 18 وظيفه من عند اديسون السيف جالوري عليها ضمان 3 سنوات يا غوالي. جيب الباذنجان وبنحطه جوات زبديه، واول شيء بنعمله هو بنملح الباذنجانيات، رشه صغيره من الفلفل الاسود، بنحط فوقهم مي بتكون عم تغلي غليان. بنجيب طنجره كبيره وبنحط لها معلقه من السمن الحيواني الكبيره، مو مشان شيء مشان صحتكم. بنجيب كيلو من الرز المصري الحبه قصيره مغسول ومنقوع لمده ساعه، بنسوي بالله وبننزله هيك وبنحركه تحريكه سريعه للرز. بما انه حطينا كيلو من الرز المصري، عندي هون كيلو من مرقه الباذنجان اللي عملناها، بنسمي بالله وبننزلها هيك. ما بننسى انه نوزن الملح. وبس نشف عنا الرز بنسمي بالله وبنغطيه بهذا الشكل وبنوطي تحته النار وبنتركه لمده 12 دقيقه عشان يستوي عنا كثير منيح. طبعا احنا حطينا مرقه الباذنجان للرز وبامكانكم استبدالها بالمي العاديه، لكن مرقه الباذنجان بتعطي طعمه ولون كثير طيبه للرز. والاهم من هذا كله انه هي الطريقه الاصليه للمقلوبه السوريه. بنجيب المقلايه تبعنا وبنحط عليها معلقه سمنه كبيره، وبس حميه السمنه عنا بنجيب كيلو من اللحمه الضاني المفرومه ناعم، تكون مدهنه وظريفه، وبنسمي بالله وبننزلها. وبس تشمعت اللحمه شوي بننزع عليها الملح والفلفل، وهيك اللحمه بتكون صارت معنا جاهزه. بس تاخذ هذا اللون الجميل وتاخذ التأميره الحلوه. الباذنجان والرز واللحمه كله صار عندي جاهز. هلا ما بقي علينا الا انه نطبق المقلوبه. اول شيء بنجيب الطنجره بدنا نطبق فيها وبنسمي بالله وبننزل فيها اللحمه. بس حطينا اللحمه بيصفى علينا انه نضيف الباذنجان ونصفه فوقهم بهذا الشكل. واهم شيء حطوا لي الباذنجان على الاطراف. وهيك بعد ما صفينا الباذنجان تقريبا مقلوبتنا صارت جاهزه. لكن النقطه المهمه اللي انا حابب لكم عليها، شايفين الباذنجان من البدايه انا ما قشرته مشان يكون ماسك قوامه مثل ما انتم شايفين. لو قشرناه كان فرط معنا الباذنجان. نسمي بالله ونبدا نسكب الرز اللي عندنا. شوف على هالرزات بسم الله ما شاء الله، شيء خرافي على الاخر والريحه دمار شامل. وهلا بعد ما حطينا كل كميه الرز وسميت بالله وملست الوش بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين هيك، بس ضغطته شوي على بعض. هلا بغطيها وبحطها على الغاز بس شغله 5 دقائق مشان تاخذ كل النكهات من بعضها. وبهالاثناء بجيب خيار مخرط وبنحط فوقهم اللبن زبادي ورشه نعناع يابس ورشه ملح مشان صحتك، وبنخففهم بشويه مي وبنبلش نحرك. وهيك صارت المقلوبه معنا جاهزه. بنسمي بالله بنكشفها بهذا الشكل وبنجيب صينيه بنحطها عليها هيك وبنسمي بالله وبنقلب. هلا صار الوقت عشان نرفعها. تطلعوا لي على هالمنظر بسم الله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، قالب كيك مو هيك. ما بنسى نرشها على وشها شويه سنوبر، مو مشان شي مشان صحتي. هلا صار الوقت عشان ندوق هالمقلوبه. هي الطريقه للمقلوبه السوريه بتطلع شي خرافي. بس قربوا لهون خلينا نورجيكم اياها عن قرب هيك. شوفوا هيك بس نقسمها. يا سلام يا سلام، شايفين الرز؟ يا الله الله الله. هلا شو بنعمل؟ بناخذ شويه من اللبن الخيار اللي عملناه ونحطه هيك، بنلخبط هيك شوي، بناخذ لقمه وبنسمي بالله وبندوق. بسم الله يا كريم. بنلحقها بالفجله. الله، شوفوا لي على هاللقمه بسم الله ما شاء الله وصلوا على النبي. هي اللقمه مشان صحتكم. هلا بنسمي بالله وبندوقها مره ثانيه. بسم الله يا كريم.